بحثت عن الطفل الذي في داخلي، وجدته تائها في الشوارع بلا مأوى، يتيم الأبوين، متشرد يأكل من قمامة المنازل وينام في الحدائق. جلست معه لألاعبه، فأدار ظهره لي، يتجاهلني. قبلت رأسه فأجهش في البكاء، يعاتبني: لما تركتني وحدي في غابة النسيان والحرمان؟ لا أب يأويني ولا أم ترحمني، كبرت فأصبحت خيالا، لا أراك إلا في ميلادي، تحتفل بالذكرى وباقي الأيام تنساني. تدعي أننا واحد، لكننا اثنان. أنت غريب عني، فأنا الأصل، وأنت وجهي الثاني. فأنا الأصل وأنت وجهي الفاني، سئمت منك تأتيني لتستأنس بي وتنسى همومك كأنني خبيرك النفساني. عار عليك، من منا في حاجة لرعاية الأيتام؟ عار عليك، من منا في حاجة لرعاية الأيتام؟ أناني حسبتك عاقلا متخلقا متواضعا، لكنك ما زلت على عهدك الماضي، مترفا متسيبا مغرورا. أهكذا كنت في صغري؟ لا تعد إلي إلا وقلبك صاف من الأنجاس والوسخ، فأنام في داري مع أهلي وأحبابي، وأرجع نصفك الثاني. بحثت عن الطفل الذي في داخلي، وجدته تائها.